صباح الخير يا ابي. اهلين حبيبي. خليني اياك يا رب. شو اخبارك يا قلبي؟ الحمد لله ماشي الحال. يا ابي انا نازل شوي على السوق. وين رايح يا ابني؟ بدي اجيب شوية اغراض للبيت وخبز للاولاد. لك يا حبيبي مالك سمعان الصوات برا يا قلبي. يا ابي الله الحامي، ان شاء الله ما بتاخر، بس بجيب الاغراض وبرجع. بدنا الدعاء يا ابي. روح ابني بس ما تطول، الله يرضى عليك، ما تطول. مسافة الطريق. ما تطول. سلام. يا لطيف يا لطيف. يا دهر محبوبي راح، قلبي ما هو حمل جراح. يا دهر محبوبي راح، قلبي ما هو حمل جراح. فنوني حدوب ارتاح، محبوبي حضن دافع. محبوبي حضن دافع. صباح الخير يا مين. يا حبيبي خلينا اياك يا رب. شو اخبارك يا مين؟ الحمد لله. يا ابي انا نازل شوي على السوق. شو بدك تسوي بالسوق؟ بدي اجيب شوية اغراض وخبز للاولاد. لا. اخ لو يرجع فينا الزمن، اخ لو يرجع فينا الزمن لورا. كثير شغلات بنحبها وخسرناها، بس يا ريت يرجع الزمن فينا لورا.